بالفازلين والموز هنعمل حاجة النهاردة ما تخطرش على بالك. يلا تابع معايا الفيديو عشان الوصفة النهاردة فظيعة جدا بجد، هتتصدمي من النتيجة اللي هنوصل لها ان شاء الله في الوصفة دي. وما تنسيش بقى تشجعيني بكومنت حلو وقوليلي بتتابعيني من انهي دولة. اول حاجة انا هحتاج معايا صبع موز، هنبدأ نقشر صبع الموز. يفضل ان هو يكون مستوي، طبعا ده مش مستوي قوي، بس عشان تخليه مستوي ممكن تلفيه في ورق الجرنان من بالليل، هيستوي معاكي بسرعة جدا. هنقطعه بقى كده زي ما انتم شايفين بالشكل ده، شرايح كده اهو. وبعد كده معايا الشوكة بتاعتي بقى، هبدأ اهرسه بالشكل ده. بصوا بقى حبايبي، بعد ما هرسته بقى معايا بالشكل ده اهو، لازم يبقى ناعم معاكي كويس جدا زي ما انت شايفه كده. هبدا بقى اضيف عليه ايه يا حبايبي؟ بصوا معايا هنا ده معجون الاسنان، اي نوع عندك ينفع معايا من معجون الاسنان. انا هاخد منه قطعه صغنطوطه قوي اهو بالشكل ده، بصي قطعه قد ايه اهي، تمام. وهنقلب كده بالشكل ده، قطعة صغيرة قوي زي ما انت شايفة كده، وهنقلبها. وهضيف معايا بقى هنا الفازلين الطبي، لازم اضيف فازلين ويكون طبي. اوعي تجيبي اي نوع فازلين، لان في فازلين بيبقى مخشوش، هاتيه من الصيدلية احسن واضمن ليكي، تمام. هاخد بقى زي ما انت شايفين كده، هي نص معلقة بس من الفازلين، وهبدأ اخلطها. الفازلين ضيفيه في الاخر خالص بالشكل ده، وهنقلب كده اهو. قلب بالمعلقة بس عشان ما نعملش دوشة. وهقولك بقى الوصفة دلوقتي لإيه، تمام. انا كده قلبت اهو، الكمية زي ما انتم شايفين كتير اهي كده. الوصفة دي بقى يا حبايب قلبي لإيه؟ لأي بقع في البشرة، أي تجاعيد في البشرة. لو أنت كمان بتعاني من الكلف والنمش بعد الولادة برضو فظيعة جدا جدا. أنا لما بجربها بجد بتبقى فظيعة وبتزلي أي تجاعيد في البشرة. أنتوا شايفين بشرتي الحمد لله معدية 45 سنة، وبشرتي ما فيهاش أي تجاعيد، وكمان بتفتح وبتنعم البشرة. أنا بستخدمها على رقبتي وبستخدمها على بشرتي، كمان ممكن أحط منها على ايديا لو ايدي بتسمر، تحفة قوي قوي قوي. انا عايزاكم تجربوها بجد، نتيجتها فظيعة. جربوها وهتشوفوا نتيجتها هايلة من اول مرة. كمية اللي هتتبقى معاكي حطيها في التلاجة، بس عصري عليها عصرة بسيطة من الليمون عشان لون الوصفة ما يتغيرش. حبايبي ده كان الفيديو بتاع النهاردة، الوصفة بجد سهلة وهايلة جدا جدا، اعملوها. وما تنسوش بقى تحطيلي لايك وشجعوني بكومنت حلو، وقولولي بتتابعوني من اي دولة. باي باي.